ناقص ماهوش قوي، والناس عندو مع الجفاف ومع الاخر والسلعه كان ما تنباع لهمش، كاين اللي خسروا وكاين الناس اللي كنقولوا السلعة هو ما بقالوش بزاف، البصل ما بقالوش بزاف، بقالو même pas بالك شهر pas plafond 45 يوم، mais ما كاش هذا خلاص ناقص. والناس كاين اللي خسروا بزاف، ما نكذبش عليك. انا واحد بدي درتو عندي واحد 2014 درتو واحد 600 700 قطن، لا بعد منها رطل لوحتها ما بغاش ينباع. هذه ناقص البصل ناقص. ناقص من السوق، ناقص ما ناقص، لو كان كاين الناس يبيعوه ناقص.